بسم الله الرحمن الرحيم يا مولاي إليك وقودي وبك أتوسل إلى ربي في بلوغ مقصودي وأشهد أن المتوسل بك غير خائب وطالب بك من مادة غير مردود إلا بقضاء حوائجي فكن شفيعا إلى الله ربك وربي بقضاء حوائجي وتيسير أموري وكشف شدتي وغفران ذنبي وساتر رزقي وتطويل عمري وإعطاء سؤلي في آخرتي ودنياي. اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين، اللهم لعن قتلة الحسن والحسين، اللهم لعن قتلة الأئمة وأعطهم عذابا أليما لا تعذب أحدا من العالمين عذابا خفيرا. السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا صفوة الله، السلام عليك يا ولي الله، السلام عليك يا حجة الله، السلام عليك يا إمام الهدى، السلام عليك يا علم التقى، السلام عليك يا الوسيل بر التقي والنقي الوفي، والسلام عليك يا بلح الحمد والحسين، السلام عليك يا عمود الدين، السلام عليك يا سيد الوسيلين ومن رب العالمين وديان يوم الدين وخير المؤمنين وسيد الصديقين والصفوة من سلالة النبيين وباب حكمة رب العالمين وخازن وحيه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله وسوى في سبيل الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وآله. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. السلام على رسول الله أمين الله على وحيه وعزائم أمره الخاتم لما سبق والفاتح لما استقبل والمهيمن على ذلك كله ورحمة الله وبركاته. السلام على سائر السكينة، السلام على المدفون بالمدينة، السلام على منصور المؤيد، السلام على أبي القاسم بن محمد بن رحمة الله محمد بن عبد الله ورحمة الله وبركاته. يا الله يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد.